السلام عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله بحول الله في هذا الفيديو الجديد راه رجعات ال promotion ان شاء الله بحول الله نتاع ال palais. كما كتشوفوا راه جميع الفيديوهات كنت هضرت على جميع هاد ال palais اللي تيبانو هنا دابا، ال M8 Pro وال G40 وال Focus. بالنسبة لل Focus بقات عندي الطبعة القديمة، ماشي هاد الجديدة اللي فيها Focus ذهبية هنايا، هذه الطبعة القديمة ولكن original. بقاو عندي فيهم شي 6 البياسات تقريبا، 6 الباكيات، 3 H7 3 H4 اللي سبق لهم الاول الله يسخر. بالنسبة لل M8 Pro راه دخلات جديدة عاوتاني، الثمن فيها مزيان، وال G40 حتى هي راه الثمن فيها مزيان. عندي في ال G40 كاينه في ال H7 وال H4 وال H1 كما كتشوفوا معايا، ها هي ال H1 وال H11 تاع les phares secours. اما بالنسبة لل M8 Pro راه كاينه في ال H7 وفي ال H4، و Focus حتى هي في ال H7 وفي ال H4. بالنسبة لل promotion اللي غنديرو ان شاء الله بحول الله في هاد ال palais، كلهم هاد ال palais غيكونوا معاهم دوك les LED veilleuses gratuites، جوج بولات veilleuses gratuites كما قلت لكم الاخوان. غيكون معاهم هاد ال LED هادو، هاد نتاع ال veilleuse جوج هادو gratuites الاخوان. اللي دا فيكم شي بولات من هادو غنعطي هادو ان شاء الله بحول الله gratuites. الثمن هو انه كنا درنا لهاد ال M8 Pro G40 300 درهم، 300 درهم، زائد هادو gratuites ب 300 درهم، 300 درهم. وال livraison كنت داير ليه 40 درهم الاخوان، 30 درهم 40 درهم، دابا غندير ليه 20 درهم باذن الله تعالى، ال livraison 20 درهم. Focus الاخوان هادو راه original، نعطيك معاهم garantie. هادو هاد Focus واخا ما فيهمش الطبعة الصفراء، عندي هاد الطبعة القديمة راه كما قلت لكم بقاو عندي فيهم 6 البياسات، 3 H7 3 6 6 الكرتونات، 6 البولات، 3 H7 3 H4. هادو غادي يبقاو ان شاء الله بحول الله ب 220 درهم كما قلت لكم، واللي ومعاهم هادو gratuites نتاع ال veilleuse gratuite و سميتو وال livraison 20 درهم، جميع les produits 20 درهم و سميتو. وهادو كما قلت لكم هادوك ال veilleuses gratuites، ولكن فيهم كمية محدوده، جميع هاد البولات راه فيهم كمية محدوده. الا فاتت تسالات هاد ال promotion صافي راه غنحيد هاد القضية ديال livraison ب 20 درهم، وهاد les veilleuses gratuites. هادي هي ال promotion تاع هاد الوقيته تاع دابا. كان هذا هو الفيديو، والسلام عليكم.